صغير الدب، ماشي دب nounours. لا، هذه بزاف. وعلى اللاعب هذا ميسي، اصل تاعو جزائري. وأغلب الجزائريون من أصل محمدي علوي إدريسي. في هذا الفيديو جبت لكم من الاخر. في هذا الفيديو غادي نعرفوا الاصل ديال الجزائريين. قال لك الجزائريين من اصل فلسطيني، يعني هذيك الارض ديال فلسطين راه هي في الاصل ديال الجزائر. وزادوا كملوها وجملوها، قال لك اي جزائري فراه الاصل ديالو من الشجرة المحمديه، يعني انهم من احفاد الرسول صلى الله عليه وسلم. بصح نيت ما يمكنش. قبل ما نشوفوا هذا الفيديو اللي دار في قناة رسمية جزائريه، خليونا نشوفوا الفيديوهات اللي جمعنا لكم. زيت ارجان جزائري. زيت اركان جزائريه. زيت اركان معروفة في العالم كامل بان ما كايناش شي بلاد اللي كتنتج الزيت ديال اركان من غير المغرب، ولحقاش الجزائر عندهم الماء بزاف، داكشي علاش هما كينتجوها. وعلى اللاعب هذا ميسي، اصل تاعو جزائري. خطأ ويتمثل في اعتبار جبل توبقال المتواجد بالمغرب جبلا جزائريا. المغرب سرقات جبل توبقال من هذه الجزائر، سبحان الله العظيم. اللي بنى الأهرامات في مصر جزائريون. الكعبة الحقيقية أصولها المفروض أنها تتواجد على أرض الجزائر وليست في مكة. مكتشف ومعد الداكوس لأول مرة هو شاب جزائري. بيتزا ديالنا أنا جزائرية. ابن بطوطة الرحالة الجزائري. طارق بن زياد جزائري الأصل وليس مغربي. طارق بن زياد والرحاله ابن بطوطه، وفي اذاعات رسميه، في قنوات رسمية ديال الجزائر، العالم كامل عارفوا مغاربه. قال لك جزائري. باش تعرف اي حاجة ديالنا بعدا، surtout ديال المغرب، كيحاولوا ينسبوها ليهم، فهمت السطا؟ الله يعفو عليكم، الله يعفو عليكم. الله هادشي اللي خصو يتقال صراحه، الله يعفو عليكم وصافي، الله يشوف من حالكم. ولكن في هذا الفيديو هذا الثاني غادي نعرفوا علاش الجزائريين كيقولوا بان راه اي حاجة راه ديالهم، وراه اي حاجة الاصل ديالها راه جزائري. اجي تشوف. مصالح الأمراض العقلية أزيد من 900 ألف جزائري. التفاصيل مع ليليا داود. سمع شحال من واحد كيزور مصحات ديال الامراض العقليه. داكشي علاش كنقولوا 10 في عقل. تخيل معايا واحد من الاصل 4 ديال الجزائريين كيمشيو لمصحات الامراض العقليه، وهذا دليل على ان اي حاجة يقدروا ينسبوها لهم، واي حاجة تقدر توقع من عندهم، يعني هادشي ما يدخلكش ليه الشك. واحد من 4 أشخاص يتردد على أخصائي في الأمراض العقلية حسب منظمة الصحة العالمية، و20 مستشفى مختص في الأمراض العقلية بالجزائر استقبل أزيد من 900 ألف جزائري في آخر إحصائيات وزارة الصحة. وزارة الصحة ديالهم هي اللي كتقول هادشي، حنا راه ما قلنا والو. وزارة الصحة هي اللي كتعلن على الأرقام، يعني راه هما كيعلنوا على اشنو واقع عندهم في بلادهم، وفي الاخر فاش كتجي تدوي عليهم كيقول لك وانت اش كتخربق، وانتم غير العياشه، وانتم مطبعين، وراه انتم اللي كتقولوا هادشي، ما حنا اللي كنقولوه. ولكن الاخوان واخا هكاك كتبقى الجزائر قوة ضاربه. الجزائر قوة ضاربة، العالم كله معترف بالجزائر. وبوتين اللي عمرنا شفناه ضحك هو ضحك شو، قال لك العالم كله كيعترف الجزائر، العالم كله كيضحك حاليا على الجزائر. استغفر الله. ماذا اسمع باش تعرف بان الجزائر راه ناقصين بصح نيش عقل. هاد السيدة غتسول، كدير استجواب، كطرح اسئلة في الشارع العام، غتسول واحد السيد جزائري في الشارع العام، غتقول ليه اشنو كنسميو الصغير ديال الدب، صغير ديال الدب يعني دب صغير باش كيتسمى. اسمع كيفاش غادي يجاوبها. يسمى صغير الدب. دبدوب. صغير الدب. لا ما لا ماشي دب nounours. لا هذه بزاف. هي راه اللي دبدوب لا nounours. واش نتوما بعقلكم؟ راه شو ما تقولش لي راه مطلعه ولا راه كيضحك، راه في الاول قال الدبدوب على اساس بان هذاك هو الجواب الصحيح، ولكن لا يا اخي. شرا كان بامكانك سوا تقول غير صغير الدب، حيت تقدر تقول الدب الصغير ديالو تقول لي صغير الدب، تسميه صغير الدب، حنا بلا ما نحتاجوك تجتهد. هو راه كيتسمى بالديسم، ولكن كون قلتي غير صغير الدب كنا غنتقبلوه. nounours صاحبي وبزاف. رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي أشار بيده إلى المغرب اسمع دولة اللي يلاه تأسست في 1962 قال لك راه الأصل ديالهم هما من فلسطين. والاصل ديالهم من الادارسه ومن الدولة العلوية. وسبحان الله العظيم، راه الملك محمد السادس نصره الله راه عنده واحد الشجره، راه الا رجعتوا غير سميتو الانترنت، قلبوا غير في جوجل وغادي تعرفوا ديك الساعة الشجره، وتعرفوا الاجداد كاملين والسلاله ديال الملك محمد السادس نصره الله. ما تاخذوش اصاحبي اي حاجة تبقاو تنسبوها لكم، وبنادم كامل عاق بكم. اسمع هذا شنو قال، هذا راه صحفي زعما راه اعلامي. قال النصر سوف يأتي من ها هنا، وكان لنا في حارة باب المغاربة وفي حارة باب المغاربه، راه كيدوي على باب المغاربه، راه كاملين كنعرفوه، باب المغاربة اللي كاين في فلسطين، اللي كاين في القدس، هو من الابواب ديال القدس. قال لك راه هذاك الباب حتى هو ديالهم، غير المغاربة شفروه لهم. سبحان الله العظيم، واش دولة اللي عندها اكثر من 12 قرن غير باش غادي تشوف ولا غادي تقارن مع دولة اللي مرت ماكرون العمر ديالها كبر من هاد الدولة هذه؟ شوية فكروا صاحبي، شوية ديال صلاح العقل. الدين كان لنا مقام وكان لنا قول، ولا زال لنا هناك إرث سواء إرث تاريخي أو سواء إرث عرقي، فأغلب الجزائريون من أصل فريقي ينحدرون من فلسطين. أصل إفريقي كينحدروا من فلسطين. هذا الله صراحة، هذه الأخرى. وما فهمتش نتوما كتنحادروا من أصول فلسطينية، علاش ما نتوش كتحروا فلسطين؟ علاش ما نتوش كاملين سافرتوا لفلسطين وانتو كتحروها؟ يعني راه الارض ديالكم هذيك، سيروا تقاتلوا عليها. واغلب الجزائريون من اصل محمدي علوي ادريسي من نسل رسول الله صلى الله عليه وسلم، احفاد علي وفاطمة الزهراء. نحن لن نفرط في فلسطين ولن نقابل الله متأطئين الرأس. لن تفرطوا فلسطين غير بالهضره قدام الكاميرات وقدام التليفونات ديالكم وفوق les claviers ديالكم. لحد الساعة ما درتو حتى شي حاجة. اخر دولة عربية بانت وخرجت مظاهرات هي دولة الجزائر. Normalement خصكم تكونوا نتوما الاولين، لحقاش نتوما ما مطبعينش وانتوما الاصل ديالكم فلسطيني. في الاخر شنو غادي نقول لكم؟ الله يهدي ما خلق. الاخوان ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو وديروا like. فيديو ديالنا سهلة، تلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. تهلاو.